يجيبك واحد l'affaire طرش و l'affaire غير قدام داركم الدور. كاينه عجوزه شيبانيه، انا هادي 4 شهور وانا نتستي في l'affaire، نزيدو غير هاد السيمانة الا ما كان والو صدام اخويا. تلاقاو تما وزيدو نتريتو l'affaire ça y est. لكن غير راني نستخايل، مانيش عارفه، بصح هذاك التقرقيب راني نسمع. لا ماما، ما توسوسيش روح. شنو هذا الحس اللي راه؟ هذا 5 دقائق طولها ولد عمي، مخوفني هذا راه مخوفني.